السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو les listes، شنو هما les listes، كيفاش نديكلاري une liste، كيفاش نعمرها، كيفاش نغوشيرشي على شي حاجة فيها، وكيفاش نسيبريمي شي حاجة منها. وغادي نشوفو حتى اوجه التشابه ما بين les listes و les tableaux، شنو هما اوجه الاختلاف. غادي نبداو كيفاش كديكلارا une liste. Liste بعدا شنو هي une liste؟ Liste هي واحد المجموعة ديال les cases اللي في الاول ما كتحددش شحال عدد les cases اللي بغيتي، على عكس ال tableau. ال tableau كتقول شحال بغيتي ديال ال cases، كديكلاري un tableau ديال 5 ديال les cases، ما يمكنش لك تزيد في هذوك ال5 ديال les cases. Tableau لا ديكلاري الطابلو فيه 5 ما يمكنش ليا نزيد فيه، هذاك الطابلو هو النيت نزيد فيه، يمكن ليا نكري واحد اخر كبر منه ولكن ما يمكنش ليا هذاك نزيد فيه. على عكس les listes، les listes كديكلاري une liste وكتبقى تزيد فيها وهي كتزاد بوحدها. الا بغيت نقص منها كنقص منها، بغيت نزيد فيها كنزيد فيها، ما كاين حتى مشكل. في les tableaux لا. Alors liste كتكتب على هذا الشكل هذا liste، وكندير le type هنايا، كنفتح كندير le type ديال هاد ال liste. هنا غنشوفوا اوجه التشابه ديالها ما بين les listes و les tableaux. Les listes بحالها بحال الطابلو كتاخد un seul type، يعني ملي كنديكلاري de type int خصني نحط فيها غير les entiers، بحالها بحال الطابلو كتاخد un seul type. الا ديكلاريت une liste ديال les entiers غادي تاخد هذيك ال liste غير les entiers. ديكلاريت une liste ديال les strings غتاخد غير les strings، وبحالها بحال les tableaux، حتى الطابلو تياخدو un seul type. هنا كنعطيها السمية ديال la liste ديالي ma liste، ma liste new liste int. هنا انا ديكلاريت la liste ديالي ومبقى ليا نزيد فيها شحال ما بغيت. كيفاش غنزيد؟ ملي نبغي نزيد شي élément، وبطبيعة الحال غادي يكون شي objet غادي يكون de type int، ما غاديش يكون، ما يمكنش ليا ناجوتي string و int و float، خاص يكونوا كاع les éléments اللي فيها كاملين de type int. غندير السمية ديال ال liste ديالي ma liste، ma liste point add. هنا كتشوف كاع les méthodes اللي عندي اللي يمكن ليا نستعملهم في هاد la liste ديالي. انا غادي ندير add pour ajouter، وكندير هنا l'item اللي بغيت. بحال دابا بغيت ajouter voilà 1 3 4 وندير après عاوتاني بغيت نزيد واحد الحاجة اخرى. دابا هنا غادي تكريا واحد ال case وحده وغادي يحط فيها هاد العدد هذا. المرة الجاية عاوتاني الا بغيت نزيد واحد الحاجة اخرى عدد، غادي ندير اي عدد عاوتاني عدد point عدد point virgule. Alors هنايا عندي la liste ديالي فيها 3 ديال les cases. La liste كيبدا l'indice كيف ما في les tableaux، l'indice ديال كيتسموا les items في وسطها. L'item الاول عنده l'indice 0، هذا عنده indice 0، اللي تحته عنده l'indice 1، اللي موراه l'indice 2، وهي غادية بحالها بحال les tableaux. ديما الاول تياخد 0، باش الا درت ليه كاينه واحد la méthode اخرى سميتها index of وقلبت على شي حاجة وعطاني 2، نعرف بلي هذيك راه هو الثالث وبلي راه كيبدا من 0. هنا ديكلاريت عمرت la liste ديالي بثلاثة ديال les éléments اللي هما ولا الاي des items اللي هما 1 2 3، اللي هما 1 2 3 4 و 986 و 898. Alors باش نافيشيهم كندير la boucle. كنستعن ب la boucle foreach اللي كنا شفناها في الفيديو اللي فات. هنا هادو de type int، غادي ندير int item in مع list. هنا نقدر نخلي item، نقدر نبدلها كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات. هنايا غادي ندير foreach باش كتعطيني، ربما ما قلتهاش في المرة اللي فاتت، foreach باش كتعطيني foreach واجده. كنكتب انا غير for وكنجي لهنا ب each، تنكليكي جوج مرات على tab، après كتعطيني foreach واجده. هنا كندير le type اللي بغيت ديال ال variable، هنايا السمية ديال ال variable اللي غيحط فيها. هنايا كندير الطابلو ولا ال liste اللي عندي، كندير liste. هنا بغيت نبينها console.WriteLine وغادي نقول ليه item. غادي نكومبيلي، غادي normalement خصو يبين ليا هادو كاملين، 1 2 3 4 8 86 و 898. Alors هنايا الا بغيت نمسح شي واحد يكفي انني ندير ما ليست.ريموف. الا بغيت نمسح واحد وبغيت عارف لان سميتو، غادي ندير ريموف وغادي نعطيه l'objet اللي بغيت نسيبريمي. Alors غادي ندير بحال دابا 898 هيك، ها هو مسحو ليا من la liste ديالي. هادشي تندير ريموف الا كنت عارف هذاك الشيء اللي بغيت نمسح. هذا تيقلب على داك العدد اللي عطيتيه، تيمشي وتيمسحو. كندير عاوتاني ريموف اول الا بغيت نمسح كلشي، ولا كاينه my list.clear حتى هي كتمسح كلشي. الا مسحت كلشي من طبيعة الحال ما غيبقى عندي والو، ما غيبين لي هنا والو، c'est normal. وكاينه حتى la méthode index of. index of كيعطيك l'indice ديال واحد ال item. كتقلب، تتقول لي بحال دابا قلب لي على العدد 986، 986 وجيب لي l'indice ديالو. بغيت نعرف هو في اينا شنو هو l'indice ديالو. Alors غادي ندير ليه هكا، غندير هادي ma liste reçoit. دابا غادي نحطها واحد ال variable int indice، après غادي نبين هذاك l'indice، ندير واحد ال console.WriteLine voilà. غادي يبين، غيقلب على 900، لا، ها هو قلب على 986 لقاها. كيف ما قلنا l'indice ديالها غيكون هو 1، ها هو كتب لي هنايا 1. وعدا هاد واحد هادو بين ليا هادوك اللي كنت قلت ليه foreach، بين ليا les items اللي كاينين في la liste. Voilà، ها هو عطاني. كيف ما قلنا index of كتمشي تقلب على هذاك ال item اللي عطيتيها، كيمشي يقلب عليه في la liste، ملي تيلقاه تيشد l'indice ديالو وتيرجعو لك. فين تيرجعو؟ انت خصك تحط، هو كيرجع لك l'indice ديال هذاك ال item وانت خصك تحطو في شي بلاصه. بطبيعة الحال تيرجع l'indice تيكون de type int، يعني هذيك ال variable اللي غتحط فيها l'indice خصها تكون حتى هي de type int. الا درت هنا string ولا شي حاجة غيكون غلط. الا درت هادي de type string عطيني erreur، غيقول لي هادي كترجع le type string، impossible de convertir implicitement le type int en string. الا بغيت خصني ندير convert to string الا بغيت نقراها string. Alors غنخليها. كاين حتى واحد. بغي كيف ما قلنا la recherche، لا بغينا نقلبو recherche ma liste voilà. يعني كاين هاد كاع هاد les méthodes يمكن لينا نستعملوهم كل وحده شنو كدير. كاينه واحد la méthode counting all copy count. الا بغيت نعرف la liste ديالي شحال فيها، يمكن ليا ندير ma liste point clear، ماشي clear وانما count virgule، ونحطها count، غادي نحطها في واحد ال variable int longueur long longueur voilà. وغادي نجي هنايا غندير هادي نكومبيلي، غادي ليا جوج. قال لي هاد la liste هادي مشى قلب شاف شحال فيها من élément. الاول كان عندي فيها ثلاثة ديال les éléments، l'élément الاول، l'élément الثاني، الثالث، شاف ثلاثة. من بعد جا هنايا ومسح واحد، ومشيت قلبت على شحال عاوتاني شحال فيها، قال لي بلي راه فيها جوج. من بعد ما مسح هذاك الواحد بقى بلي فيها جوج، هي اللي بين لي هنا جوج. alors هادشي كيخدم كيف ما كيخدم في ال int كيخدم حتى في string، نفس القضية، تمشي حتى في string غنخدم بنفس الطريقة. هادي liste de type int نفس الطريقة في string. OK نوقف l'exécution et غادي نشوفو بحال دابا عندي هنا كتبتو déjà كتبتو باش الوقت، نفس الطريقة ديكلاريت واحد ال liste ديال les strings سميتها jours، و اجوتيت فيها lundi mardi mercredi كاملين les jours de la semaine كاملين بنفس الطريقة. سميت ال liste point add. après بغيت نعرف شحال هاد la liste فيها من سميتو، شحال فيها من item، ندير شنو سميتها jours point count، نقدر افيشيها directement. نقدر نجي هنا نيشان ندير واحد console point write line، بلا ما نحطها في variable عاد نبينها، ندير هكا jours point count point virgule، وندير غادي تبين ليا شحال فيها من، يعني قلت لي فيها 7، 1 2 3 4 5 6 7، 7 ديال les jours اللي حسبتها. الا سوبريميت شي واحد من طبيعة الحال غادي يتحيد من، غادي نافيشي حال 7 وغادي نمسح جور بوان ريموف، بغيتي يمسح ليا دابا حيد mercredi. حيد mercredi ويعاود يشوف يوريني شحال ولا في ال liste، شحال فيها من item. المرة الاولى 7، المرة الثانية 6. المرة الاولى كان فيها 7، من بعد مسحت منها mercredi ولا فيها 7، ولات فيها 6. الا بغيت نافيشي عاوتاني la liste نفس الطريقة، foreach هنايا هاد ال liste اللي عندي دابا de type string item in collection، هي my collection اللي سميتها jour. غندير ليه console write line et démarre. Voilà، كان عندي في الاول 7، من بعد مسحت واحد اللي هو mercredi ولات 6، و afficha ليا هادوك 6 اللي هما lundi، mardi، وبطبيعة الحال mercredi مسحتو ما كاينش، jeudi، vendredi حتى dimanche. الى affichيت في الاول بطبيعة الحال غادي يكون، الا درت هنايا نيش l'affichage قبل ما نمسح، بطبيعة الحال غادي يكون فيها 7 وغادي ت afficher حتى ال mercredi. هنايا غادي afficher ليا بلي لقاه 7. انا قلت ليه دابا هنايا فهاد السطر حسب ليا، afficher ليا شحال لهاد la liste من كاين من item، وهنا قلت ليه afficher هذوك les items كاملين. Après مسحت ال mercredi وعاوتاني قلت ليه قول لي شحال كاينين، شحال بقى من واحد، وعاود بينهم ليه. هادشي اللي غادي يدير. Voilà، قال لي كاينين 7 اللي هما lundi، mardi، mercredi، jeudi، vendredi، dimanche. عاوتاني قال لي راه مسح واحد وقال لي راه كاينين بقاو غير 6، وحيد منهم هذاك اللي مسح اللي هو mercredi. Voilà، هنايا الا بغيت ن modifier واحد l'élément في هذاك ال liste ديالي، عندي la liste ديالي، غنمسح هادشي ديال ريموف. عندي la liste ديالي اللي هي هادي فيها 7 ديال les éléments. بغيت ن modifier واحد l'élément فيها اللي هو dimanche. غادي نشد غندير index of، غادي ندير واحد variable de type int سميتها indice، غنحط فيها كما قلنا l'indice ديال هذاك l'élément اللي بغيت. انا تنقلب على dimanche، بغيت ن modifier، غنشد l'indice ديالو نحطو في واحد variable de type indice، ونقول ليه تندير السميه ديال ال tableau jour، تنفتح معقوفه، تندير هنا l'indice. الا كنت عارف l'indice directement كنديرو هنا 1، 2، 3 ولا شنو هو. الا ما كنتش عارفو كندير index of وكندير هنايا كما قلنا السميه ديالو، هو تيعرف ليا l'indice وتنحطو في شي variable. Après كندير تساوي وكنحط شنو بغيت باش بغيت ن modifier. Voilà، هنا عندنا dimanche، في الاخر هنا ايات modifier ولات راحه، نهار الحد راحه. Voilà، حتى لهنا غنكونو شفنا كيفاش نخدمو ب les listes. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.